ال space عارفينه مضبوط؟ احنا بحالتنا 3 dimensional space عندنا orientation، اذا عندنا بدي 6 degrees of freedom، يعني بدي n بتساوي 6 حتى اغطي ال space كاملة. لكن انا عندي حالات معينة بكون ال manipulator arm له n اقل من 6. هلا مباشرة لما قلت انه هذا له n اقل من 6، ايش النتيجة اللي طلعت تطلع معي؟ ما راح يمشي في space، انه ما راح يقدر يغطي كل هذا، محدود مش هيك؟ في له subset، بنقول في له بالحالة هاي subset، ال subspace تبعه هو subset، الكل عارف ايش يعني subset. بس في هاي الحالة بيكون عندي ال subspace تبعه. هلا ال subspace مش شرط انه يوصل له، بس ال subspace واضح من الشكل تبعه والتركيب تبعه والتصنيع تبعه انه هو محدود، يعني محدود ل frame معين. هلا مش شرط انه يقدر يوصل له، بس ال subspace تبعه اذا subset مضبوط هيك احنا بنقول subset of space. ال subspace تبعه، شو يعني ال subspace؟ خلينا نطلع مثلا على ال robotic manipulator 2 degrees of freedom planar. هلا كوني قلت planar مباشرة، ايش استثنيت؟ كل ال z، فما بقدر اجي اطلب منه انه يروح على x y و z، و z مش zero، لانه هو في plane اصلا. فواضح انه في space مزبوط، بس هذا كونه n اقل من 6، قديش n بالحالة هاي؟ 2. ال subspace تبعه اللي ممكن ابدا افكر فيه واخذه بعين الاعتبار انه هو جزء من ال work space تبعه، لا already محدود، لانه هو 2 degrees of freedom من هون، فاصلا انا ما عندي اصلا z، كلها اختفت من هون، ومحدود كمان هو في ال orientation تبعته. اذا ال work space تبعه رح يكون subset من ال subspace، وال subspace رح يكون subset من ال space. فلما باجي بدي احضر الان كل فكرة ال inverse kinematics، اللي بطلع ال forward مش بقدر اطلع ال forward kinematics matrix، بدي اساويها لحاله خاصة، ولذلك هاي مش identity. okay ماشي، فاهمين الفرق بين ال equal وال identical to؟ لما انا بقول x minus y في x plus y ايش بتساوي؟ دائما هاي identity. okay، regardless of the values of x و y، اذا احنا بدنا نكون دقيقين لازم نكتب هاي هون ثلاث شحطات، identical to x minus y في x plus y is identical to x square plus minus y square. لكن اذا اجيت قلت ax square plus bx plus c بتساوي 0، هذه only valid for a specific number of x's، لحلين ممكن يكونوا complex الاثنين، ممكن يكونوا real، مزبوط؟ هذه هون مش identity، لكن هذه identity. نفس الشيء هون، انا لما باجي اقول ال forward kinematics في حاله معينة بقيم معينة من ثيتا مساوية، هلا هون بدي احط general form. هلا جيت طلعت على هذا، ايش بقدر اقول على ال z تبعت القطعة النهائية اللي بحققها، المكان النهائي اللي بحققه؟ هاي لازم تكون zero. مزبوط؟ ما بيقدر هو، يعني ما بيقدر يجيب لي شيء، ما بيقدر يجيب مكان فيه z. فانا شو بديت اعمل الان؟ انا بديت هلا اطلع المعادلات، رح يطلع معي مجموعة معادلات، مزبوط؟ نظريا هي 19 معادلة، 16 معادلة، مزبوط؟ بس عمليا هي اقل من هيك. رح يكون عندي معادلة تساوي، هلا بال forward kinematics رح يطلع شيء هون بدلالة ثيتا 1 وثيتا 2 وثيتا 3 وثيتا 4، هذا بايش بساوي؟ بساوي بال x. رح يطلع معي هون شيء كمان بدلالة ثيتا 1 وثيتا 2 حسب مساوي لهذا، وهذا انا اصلا المفروض يطلع معي zero. اذا شغلي مزبوط من هون وطلعت ال forward kinematics، مش تعرف تطلع ال forward kinematics لهاي؟ ايش الخطوات اللي بتمشي فيها؟ نعمل affixing لل axes، هيك هي z 1، هي z 2، هي z 3، عندي الاطوال هاي L 1 و L 2. ببدا بشتغل هون، بعمل affixing لل frames وبطلع alpha و A و D و theta، مش هيك؟ بمشي فيها بطلع، بعوض هدول كمعادلات بدلالة ثيتا 1 وثيتا 2، فيش عندي ثيتا 3 هون، ما في معنى لثيتا 3. هاي رح تطلع كلها هون بدلالة ثيتا 1 وثيتا 2، ثيتا 1 وثيتا 2، وراح يطلع فيها L 1 و L 2. هون راح يطلع معنا كل ال orientation. ولاحظوا ال orientation بتعتمد هون، ما فيش عندي، ما في عندي freedom هون اني احرك. هاي ال orientation هيها جاهزة من هون، يعني هذا كانه هو ال wrist، ال tool هون راح تنحط ال tool. هاي ال gripper، ال gripper ال orientation تبعتها ثابتة، وانا مش حاطط اني بقدر الفها بهذا الشكل، okay؟ فالفكرة العامة لحل، حتى اطلع لحل ال inverse kinematics بال closed form، انا بحكي بدي اطلع هاي ال forward kinematics، بنعرف نطلع هذا كل اللي اشتغلناه ب chapter 3، مضبوط؟ نطلع هاي كلها كاملة راح تطلع معي بدلالة ثيتا 1 وثيتا 2 وثيتا 3، ثيتا 4، ثيتا 5، ثيتا 6، او D اذا كانه في عندي prismatic joint. بطلع الشكل العام. هلا هون بدي اجتهد بهذا الشكل العام اني اعمل examination هون، اذا ال subspace هذا اصغر من ال space معناها في اشياء هون راح تكون zero، بقدر احطها مباشرة. هلا راح نشوف امثلة عليها. ما راح تكون الشكل العام، لو انه 6 degrees of freedom شو بكون الشكل العام هون؟ بقدرش احط شيء ثابت محدد، راح تكون R11 و R12 وهكذا من هون. لكن اذا انا عارف شيء عن هذا بقدر اعوض هون بعض محلات، احط اصفار، احط اصفار لاني انا عارف الشكل العام تبعه ما راح يكون الشكل العام لانه ال subspace تبعه اصغر من ال space. هذا بس.